السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. طبعا مع انتهاء فصل الصيف ودخول الخريف والشتاء بتحصل مشاكل لينا في الجهاز التنفسي ما بين نزلات برد وكحة. في حلقتنا النهاردة إن شاء الله رب العالمين هنتكلم عن مشروبات وأطعمة هتهدي معانا الكحة لو ظهرت، وتمنع عننا إن شاء الله نزلات البرد، وخصوصا عند الأطفال. الأطعمة والمشروبات اللي احنا هنتكلم عنها دي أهم حاجة بيميزها إنها غنية جدا بمضادات الأكسدة، غنية جدا بمضادات الالتهاب. أول مشروب هنتكلم عنه مشروب الزنجبيل. مشروب مهم جدا في الفترة اللي احنا فيها دي. بيحتوي على مركب الجنجرول. المركب ده بيعتبر أحد أقوى مضادات الأكسدة، بيذيب البلغم، بيقوي مناعة الجسم. تاني عشبة هنتكلم عنها عشبة الزعتر. عشبة مهمة جدا برضو في الوقت اللي احنا فيه ده. عشبة غنية جدا بفيتامين سي، غنية جدا بمعظم العناصر الغذائية، هتبقى كويسة جدا، هتحمي جسمنا من نزلات البرد. كمان بتعتبر طاردة، كعشبة طاردة للبلغم. تالت حاجة مهمة برضو في الوقت اللي احنا فيه ده تناول فاكهة الأناناس. الفاكهة دي بتحتوي على إنزيم اسمه البرومينين. الإنزيم ده بيعتبر طارد للبلغم، مهدئ للكحة وبالأخص الكحة الجافة، وده بيبقى مفيد جدا للأطفال. رابع حاجة تناول عسل النحل. طبعا عسل النحل غني عن التعريف، مهم جدا بالذات لما ناخده على الريق الصبح، زي ما كان النبي صلى الله عليه وسلم بيفعل. كان بيشربه على الريق، وكان يطيل ذوبان العسل في الماء وبيشربه على الريق. وانا كنت نزلت حلقة عن فوائد العسل وازاي ان احنا نتناوله صح. لو حضرتك عايز تتفرج على الحلقة هتلاقيها موجودة في صندوق الوصف تحت. خامس عشبة هنتكلم عنها النعناع. طبعا النعناع مهم جدا، لو انت عندك كحة جافة بيذيب البلغم، ومهم جدا في الفترة برضو اللي احنا فيها دي. سادس مشروب هنتكلم عنه حليب الكركم، وده عبارة عن كركم مع اللبن. حليب الكركم ده غني بمادة الكركمين. المادة دي بتعتبر طاردة للبلغم، مهدئة للسعال، بتعتبر مقوية للمناعة. سابع حاجة وآخر حاجة تناول السردين، سمك السردين. طبعا في الفترة اللي احنا فيها دي بنبقى محتاجين لأوميجا 3. أوميجا 3 دي بتمنع انتشار الفيروسات والميكروبات. ففي الفترة اللي احنا فيها دي مهم جدا ان احنا نتناول السردين اللي هو بيبقى غني بأوميجا 3. متعكم الله بالصحة والعافية. انا كده خلصت حلقتي، اتمنى من الله ان اكون قدمت لكم معلومة. انتظروني في حلقات قادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.